هانتوما متتبعين العزاز، ما شاء الله بقوله غزاله. هانتوما غادي نقيها غير واحد الربطه باش كما قلت لكم نردها طيب، وغادي نطلعها للسطح ونقيها مزيان ونمرحها مزيان في السطح ونديرها في الشبكة تسقطر. وهنايا راني غادي نقطع شوية ديال البقوله اللي غادي نفور، وعاد نكمل الاخرى ان شاء الله ونفورها عاود بوحدها. غادي نفور غير اللي غادي ناكلو. مشاركة معكم متتبعين العزاز. متتبعين راني رميتها تقريبا كاملة. هانتوما جبت 3 د الرباطي، شوفوا شحال رميت منها، بحال تقولوا خليت غير ربطه. علاش رميت منها؟ ما كيعجبنيش انا هاد الورق هكا اللي كبير، حيت معاكم عارفين شدت الشتا وما زوينة، ماشي زعما ضايعة ولا، انا خليت لها غير ديك القلوبه وشوية منهم. هانتوما كما قلت لكم خليت قياس ربطه ورميت قياس جوج. هانتوما كيعجبونيش انا هاد الورق الكبير، كيعجبنيش واخا طرية. هانتوما شفتوا زوينة، ولكن انا ما كيعجبنيش. وهنايا هادشي اللي نقيت هانتوما، ها اللي خليت من 3 ديال الرباطي. هانتوما شفتوا حيدت لها هذا، خليت لها غير شي وريقات. ودابا غادي ان شاء الله نفورها، انا نغسلها ونخليها تقطر مزيان على خاطرها، عاد غادي نقطعها ان شاء الله باذن الله. وراني رديت شوية كيتفور باش نحطوها للغدا، وهذه تتقطر على خاطرها ونقطعها ونفور. ودابا متتبعين غسلتو الغسله الاولى، غسلت البقرة الغسله الاولى، غادي نعاود نغسلها الغسله الثانية. خوتي انا ما كتعجبنيش هاد البقوله الطويلة المعوجه، كتعجبني ديك البقوله القصيرة. ان شاء الله تنجيبها. هانتوما كتشوفوا 3 ديال الرباطي قداش شحال خليت فيهم. دابا غادي نعاود التمريحه الثانية، هي نقية ومع الشتا راكم عارفين. هي شابعه، ولكن كما قلت لكم ديك القصيرة كتجي لذيذة. وهنايا راني فورت هاد الشويه اللي غادي نقلي. متتبعين العزاز البقوله راها قطرت مزيان من الماء. هانتوما كما شفتوا راني كنقطعها رقيقه. هاد الموس اخوتي اول مرة راني شريتو على النار، ايوا راني كنحفيه هنايا في البقوله باش ما يبقاش يجرحنا. عرفتو كيدير التقطاع ما شاء الله. هاهي فين راني كنديرها في الكسكاس. هانتوما رقيقه، هانتوما شفتو طرية غزاله. الكسكاس قريب يعمر، ونردها تفور ان شاء الله. هنايا راني حطيت البقوله اللي قليت، هانتوما كما كتشوفوا متتبعين. وهنايا حطيت الفجل والخيار وزويته بلديه باش نزيدوها للبصاره للبقوله. والبصاره هانتوما ما شاء الله جاية زوينة وراه مازال سخونة. متتبعين العزاز هادي خبيز ديال الدار ديال الدقيق الكامل، جاية حرشه زوينة. والسلام عليكم الى فيديو مقبل ان شاء الله.